السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي في الله، كنتمنى أنكم تكونوا بصحة جيدة وبخير وعلى خير. صراحة أول حاجة بغيت نقولها لكم شكرا لكم بزاف على دوك التعاليق. صراحة راه كنقرا تعليق بتعليق وكنشكركم بزاف. راه ملي كتكتبوا لي شي تعليق صراحة والله ما تصوروا الفرحة اللي كنفرح بها. وصراحة شكرا لكم بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعليق الزويونة بزاف. المهم اليوم فيديو ان شاء الله فيه استفاده وفيه توليعه، فاللي ما باغيش يستافد واللي ما باغيش يتولع فبلا ما يدخل في هذا الفيديو كنصحكم نصيحه، يعني كنصحكم كنصيحه. فيديو زويون ظريف، خدمت عليه درت ليه شويه المونتاج كذا تفرجوا فيه حتى الاخر. بيس لكم خوت ما تنساوناش التعاليق وفي لي جيم، وشكرا لكم بزاف. نبداو الفيديو على بركه الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخوكم في الله عبد من عباد الله. المهم الخوت، في هذا الفيديو شوية الاستفادة. تحياتي لكاع الناس اللي كيتفرجوا فينا، لا من العراق ولا من الجزائر ولا من كل الدول. المهم سواء كانت عندك شي طريف ديال بحال هذا كنسميوه حنا عندنا بالخيش، كيسميوه بالخيش، اولا هذاك اللي كيديروه الزراع ولا ما عرفتش اش كيديروه، اولا المهم شي لعيبه اللي كيكون فيها بحال هاد الخيوطه. غتبقى دير دوك الخيوطات تجر فيهم بحال ما هكا، تجر فيهم حتى كتجمع منهم بزاف. المهم غادي تاخذ هذوك الخيوطه، غتاخذ فيهم واحد المقاس اللي هو ما يكونش كبير، يكون غير موين شويه، عينك ميزانك انت. ما نقول لك لا 3 سنتيم لا 4 سنتيم، عينك ميزانك. ها نتوما الاخوان بحال هكا نبقاو نقادو دوك الخيوطه.
تغني الطيور، تمجد الله في السماء، تغرد الطيور، تدعو إلى رب العلا. لتكن محبة وقلوب الناس في هناء، من أجلنا جميعا تغني الطيور. لدمعة على خد حزينة، لصادق في الحب مفتونة، لبسمة على ثغر الحبيب، تزغرد الطيور إيقاعا وتلحينا. لمن لا يطفئ النجوم، لباني بيتي المهدوم، لماسح دمعة المهموم، لناصر المظلوم تغني الطيور. لمن تغني الطيور، للعاشقين تغني، للمساكين تغني، لأجلنا تغني الطيور. لحداد ونجار، لتاجر صادق، لفنان وفلاح، لحاكم عادل، لأيدي الخير والبناء، لناثري العطور. من أجلنا جميعا تغني الطيور، من أجلنا جميعا تغني الطيور، من أجلنا جميعا تغني الطيور.